La liste تاعهم وكامل، كي يبداو يشرو لازم يدوروا مليح، يعني ماشي غير يشوفوا حاجة هذيك يروحوا يشروها تمتم، لازم كامل parce que capable تلقى genre modèle شباب على اللي لقاتو من الاول ولا les couleurs، donc لازم تدور كامل باش تشري. وحاجه واحدة اخرى ثاني، ماشي واش تشوف تلصق. D'accord، هذا واش قلنا، c'est-à-dire الا ما تحقيهاش ما كان لا تشريها. إيه، احنا على بالنا بلي البنات واش نشوفوا يعني نحبوا نشرو، ما يشبعوش، تحب تشري من كلش. وهذه الا تبعتيها يعني ما راحش تخرجك وما راحش تلقاي يعني هذيك la somme اللي درتيها. ديباسيها. ديباسيها، voilà، donc لازم. كاين اساسيات وكاين اساسيات وكاين كماليات اللي تشريهم. Exactement، déjà كيما قالت. ما تشريش كلش. كما قالت ايمان، قالت لك لازم تدوري مليح باش تشري. حنا بلا والو، بلا جهاز، لازم ندورو 700 الف خطره ومن بعد نعاودوا نولوا للدار، ومن بعد نتفكروا بلي عجبتنا هذيك الحاجة في هذاك ال magasin ونندموا كي ما شريناهاش. Donc دوري، زيدي دوري ايمان، زيدي، وقد ما دوري قد ما تصرفيه. صح، هذه علاش قلنا لازم يدوروا مليح، باش ماشي كي تشري حاجة ومن بعد تشوف حاجة واحدة اخرى بالك خير من هذيك اللي شريتها. لازم تكون كما يقولوا تكون عندها une idée على le marché en général فيه، ومن بعدك تقدر ثاني تسقسي، يمدوا لها les bons plans، يقولوا لها على الحوانت الملاح منين يشروا. Voilà، دوك ولاو يخرجوا مع صحاباتهم مع. Et puis même دوكا les magasins هادوما ولاو يديروا des annonces في les réseaux sociaux، تلقاي les pages تاعهم في sur Instagram et tout، donc déjà عندك une idée قبل ما تخرجي، على بالك واش كاين sur le marché. Exactement. Voilà، مادام كي تحكي على les réseaux sociaux، يعني même ولاو يديروا les soldes، donc هذه تستغل الفترات اللي يديروا فيها les soldes، عندنا كيما زعما الخرجه تاع الشتاء ولا الخرجه تاع الصيف. تروح يعني تشري، تستغل، au lieu تشري حاجة واحدة يعني في الفترة العادية تروح تشري زوج. Voilà.